مرحبا. اليوم راح نحكي بإيجاز سريع عن أحد المشاكل القرن ال21 التي تؤثر بشكل مباشر على الصحة وعلى القوة البشرية التي نملكها، وهي تعد أغلى ما نملك. حسب إحصائيات وزارة الصحة الأردنية فإن تقريبا 9027 وفاة سنويا بسبب التدخين، و60% تقريبا من هذا الرقم يعد تحت عمر 60 سنة، ويعد هذا الرقم بالنسبة للأردن رقم خطير ورقم كبير. التدخين بشكل عام له مضار كبيرة على الصحة، على سبيل الذكر لا الحصر: أمراض القلب والشرايين ألا وهي تصلب الشرايين، أمراض تسوس الأسنان، أمراض السرطانات بشكل عام منها الجهاز القولون والجهاز التنفسي، أمراض الجهاز التنفسي العلوي والسفلي، والضعف الجنسي عند كلا الجنسين الرجال والنساء، زيادة في ظهور علامات الكبر، وزيادة في خطر الإصابة بمرض الزهايمر ألا وهو الخرف.